هذه هي l'école، معمرة بالألوان. شكون هادي؟ يا ويلي ثلجات. هذه يسموها لأربعة. بو. جيبي لهنا. No جيبي way. الكرطاب، هيا نشوفوا واش عندك في الكرطاب. كسكروت فرماج وكاشير، ما تسحقوش اللي تحبيتي تاكليه يعني. نقول لك عفسة، عندك الحق puisque ما تسحقهش. جيبي نخلطه لك هكذا، ندير لك شوية فيه ال jus ونميكسيولك هكذا وهاكي خمسة، بصحتك. كملي الضحك يا المصفارة، وري نشوفو هذاك الوجه المصبوغ، يا درا شحال صرفتي عليه. انا لي وجهي مصبوغ؟ شوفي انتي جبهتك دايرة كيما قمش الشاهد. كنت حابة نقصفك، بصح انتي اصلا ما عندك جبهة، مخبيتها لنا بالشوشة. اسمعي يا مخلوقة، راكي تخلطي مع الشخص الغلط. خزري مليح فيا، تزيدي تعاوديها تشوفي واش ندير لك. خلاص خطيني. لا غير نستعرف بيك لأربعة، ديك الصحة لأربعة على واش درتي ليه. تي شكون قالك راني نحام عليك؟ و plus على جال واش درتي بينا كل هذاك الساندويتش.